وين عمك؟ صرنا هلا 10 اشهر مسوتين بالدرب، ما حدا عم يفتكر فينا. وجانا الشتوى المضي ما حدا افتكر، هي شتوة الاخر، لا تدفئه، لا مازوت، لا غاز، لا حطب. عم ننام 6 7 تحت شادر واحد، تحت خير بطانية حرام واحد، ما عم ندفى لا بالليل ولا بالنهار. يعني شيء ما حدا طاقة بالعالم. ايش ما حكيت لك يا عين عمك قليل. بدها العالم لقمة أكل، تدفئة، مازوت، صوبة، حطبات، شغلة ما في. كل شيء بيحتاج، لبس، حجوي، بجرينا، بطانية نتغطى فيها، اسفنجة ننام عليها، المي عم تشر علينا، اسفنجة عم نلاقيها مي. عيشي يا عين عمك، ايش سلبت لك قليل، يعني ايش ما سلبت لك ولا ربع السوالف. الليل ما عم نناموه والله العظيم. الساعة 7 نمت، الساعة 9 10 بركت، لا طلعت الشمس وانا برك بروك. بدي غطي الاولاد الا غطي حالي، الا شد هذا الا رد هذا. شلون بدنا نساوي؟ ما عم نعرف.